اهلا مسا عليك يا مارك. الفيديو بتاعك بتاع الاسبوع اللي فات جوعني وفكرني باكتر اكل بحبه، الاكل الصيني. بس انا مهتم بالصين بشكل عام. انا ما قريتش الكتب دي، بس ان هي موجوده. فلما برنامج الدحيح عمل فيديو عن حاجه في الصين انا كنت سعيد جدا. بس فرحتي ما كملتش. الفيديو كان بعنوان اله الدوله الملحده، ولو عايز تتفرج عليه هتلاقيه هنا. بس انت مش محتاج تتفرج عليه عشان تكمل الفيديو. انا عن نفسي بحب برنامج الدحيح، بس في الفيديو ده كان عندي شويه مشاكل معاه. خليني في الاول اشرح لك الفيديو كان بيتكلم عن ايه. الفيديو كان بيتكلم عن نظام تقييم المواطن الصيني عاملاه. نظام التقييم ده بياخد كل المعلومات اللي انت بتسيبها اونلاين والمعلومات اللي عند الحكومة، وبيجمعها في رقم واحد بيعكس تقديرك كمواطن. وكل ما الرقم ده بيبقى احسن كل ما حياتك بتبقى اسهل، كل ما الرقم ده يبقى اوحش كل ما حياتك تبقى اصعب. والفيديو كمان كان بيقول ان النظام ده يعتبر نموذج للاله في دولة ملحدة اللي هي دولة الصين. لو مش فاهم استنى، انا هشرح كل حاجة بالتفصيل. الصين بتحاول تطلع رقم بيعكس قد ايه كل مواطن جدير بالثقة، trustworthy، مش بتقيم المواطن بشكل عام. فالحكومة هتستخدم المعلومات اللي عندها عشان تطلع الرقم ده. فهتستخدم تاريخك الجنائي وتاريخك المالي عشان تطلع الرقم ده. بس في الصين الحكومة عندها معلومات أكتر من كده. عندها الشات بتاعك، عندها تاريخ مشترياتك، تعرف مين أصحابك، تعرف كل حاجة أنت بتعملها أونلاين. الحكومة الصينية عايزة تطبق النظام ده على كل الشعب إجباري في سنة 2020. فعشان كده تعاونت مع 8 شركات صينية وخلت كل شركة من دول تعمل نظام التقييم بتاعها. والحكومة بتراقب النظم دي عشان تاخد الحاجات الكويسة تطبقها في النظام اللي هيتطبق في سنة 2020. وفعلا النماذج دي موجودة ومتطبقة في الصين دلوقتي، وأشهرهم السيسمي سكور اللي عاملاه شركة علي بابا اللي هي أكبر سوق على النت. مارك، فهمت القلشة؟ سيسمي سمسم بتاع موقع علي بابا يفتح سمسم. فالسيسمي سكور من المعلومات اللي بيستعملها معلومات مشترياتك. فمثلا لو انت اشتريت بمبلغ كبير العاب ممكن سكورك يقل، بس لو اشتريت حاجات للبيت سكورك ممكن يزيد. وكمان بيستعمل سكور اصحابك، فلو اصحابك سكورهم عالي ممكن ده يزودك، ولو سكورهم قليل ده ممكن يقللك. بس ده مش معناه ان ده اللي هيطبق في سنة 2020. فالحكومة ممكن تلاقي ان معلومات اصحابك مش مهمة قوي ومعلومات مشترياتك مهمة. وكمان السيسمي سكور ده ما بيستخدمش اي حاجه انت بتكتبها على السوشيال ميديا، او على الاقل ده اللي هم بيقولوه. والحكومه ممكن تبقى بالنسبه لها دي حاجه مهمه، لكن المتاكدين من ان هم يستخدموا بياناتك القضائيه والماليه. اوريدي هم بداوا يعملوا كده. فحوالي 6 مليون اتمنعوا من الطيران، او نص في المية من اجمالي السكان اتمنع من الطيران. انا عن نفسي حاسس ان الرقم ده ممكن يساعد حاجات كتير. فمثلا لو انت مقدم على فيزا سفر، السفاره بدل ما تطلب منك ورق يثبت ان انت مالكش اي مشاكل اقتصاديه ومالكش اي سوابق، رقمك ده هو هيكون اثباتك. في ناس بدات تستفاد من النظام ده دلوقتي. فمثلا في اوتيلات ما بتطلبش منك مبلغ تامين لو انت سكور السسمي بتاعك اعلى من حاجه معينه. بس خلينا ندخل في نقطه تانية ما عجبتنيش في كلام الدحيح، واللي هي ان النظام ده نموذج للاله في الدوله الملحده. كانت نقطة الدحيح إن النظام ده بيكافئ اللي بيعمل حاجة كويسة وبيعاقب اللي بيعمل حاجة وحشة. وده كان بالنسبة له حاجة كفاية إن هو يبقى نموذج للإله. بس لو بصيت لأي ديانة مش هتلاقي إن الهدف الرئيسي للإله إن هو يحاسب الناس. هو بيحاسب الناس، بس ده مش هدفه الرئيسي. ولو بصيت برضو في ديانات تانية مثلا زي الهندوسية هتلاقي ان الاله ما بيحاسبش اساسا. كل نموذج للاله في دولة ملحدة اللي هي الصين. الصين بالذات لا، عشان انت لو رجعت قبل الثورة الثقافية للصين قبل ما تكون دولة ملحدة هتلاقي ان الثلاث اديان الصينية كونفوشيزم، داويزم، وبوديزم، ولا واحدة منهم عندهم اله. داويزم تقولك امشي مع الطريق والطبيعة متمشيش ضد التيار. كونفوشيزم بيقولك خليك رجل نبيل جنتلمان او تشينزو. وبوديزم الوحيدة اللي ممكن يبقى فيها حاجة قريبة لفكرة الحساب، واللي هي الكارما، فكرة ان انت اللي بتعمله هيلف ويرجع لك في الحياة دي او الحياة اللي بعديها. فأغلبية المجتمع الصيني بشكل عام ما عندوش بحضارته فكرة الإله زي ما احنا بنبص لها. بس أكتر نقطة ضايقتني في فيديو الدحيح هي النقطة دي. في مدينة في الصين اسمها شينزن على حدود هونج كونج. اسمها شينجن مش شينزن. حتى بص ده النطق الأمريكاني ليها على جوجل ترانزليت. شنجن مش شنزن، شنجن. اسم البلد شنجن. فيديو دحيح كان هدفه انه يوري ازاي المعلومات اللي احنا بنحطها تقدر تستخدم في تقييمنا. بس انا بصراحه مش قلقان على الموضوع ده قوي، عشان اي دوله مش هتعرف تعمل اللي عملته الصين عشان هي مش الصين. عشان احنا النت كله موجود قدامنا،
واي شركة بتفكر تعمل حاجة زي كده نقدر نقاطعها. اما في الصين 70% من النت بتاعنا ممنوع هناك، فما عندهمش اوبشنز كتير، والحكومة تقدر تدخل وتاخد معلومات من اي برنامج. انا سعيد ان هو اتكلم عن حاجة بتحصل في الصين، عشان الصين دي تاني اكبر اقتصاد في العالم، فهي قوة كبيرة وتختلف عن اي دولة تانية، فتستاهل ان الواحد يبص ويشوف هما بيعملوا ايه. وانا بصراحة ما عنديش رأي ثابت على حوار الكريدت ده، فقولوا لنا انتوا ايه رأيكم، اكتبوا لنا تحت في الكومنتس. ومارك انت قول لي ايه رأيك في حوار الكريدت ده؟ انا حاسس ان هو لازم نستنى ونشوف هما هيعملوا فيه ايه. فمارك 下酒精